ما تركونا. اول من الشارع، اول ما نزلنا من الشارع قالوا لنا وين رايحين؟ قلنا والله ندور فندق. قال ابدا ما في فندق هني. بيوتنا مفتوحه. افتريتوا بالبصرة؟ ما خلونا، هم ودونا كل مكان، البصرة القديمه، اي مكان يودونا، كل يوم يودونا سياحة في مكان، كل يوم يودونا مكان. شنو اكثر اكله حبيتها بصراويه؟ والله نحن اكلنا الباچه واكلنا الكبه المصلاويه؟ البصراويه، واكلنا الدولمه. الدولمه. دولمه، واكلنا قيمر كاهي. ايه، ما خلينا شيء عليه، وجزاهم الله الف خير والله. عين الغطاء على الفراش. واحنا هم ما ننسى كرمكم بعمان، بصراحة ما شاء الله عليكم، كرم وضيافه. واليوم قالوا لنا اكلكم سمك سمك. ونعزمك تجي ويانا. الله يخليك، احنا البرنامج عندنا full، اذا انت تحجز البرنامج من الكرم من الطيبة يمكن نوصل لك بعد 5-6 ايام. يا سلام. ما في حد ما حاجزنا يعني والله. خلاص. يسلمك. اي واحد أقول يعزمك. لك انت عزيمتك تاجلها للرحلة القادمه، نحن جايين العراق خلاص. كل الهلا العراق بيك. ما نتركها خلاص. كل الهلا بيك. الله يسلمك الشيخ، الله يعافيك. هلا بالكويت، هلا باللي نوروا البصره، هلا ابو شاهر. هلا هلا. أبو علي. شاهر اليوم الغالي. اليوم انا اعتبر نفسي بالبصره، صار لي 3 ايام بس شفتك اليوم. الله. خلاص انا الحين حسيت بالبصره. تونست شورك بالبصرة؟ علاوي يا حبيبي، مستانس حيل والله العظيم يا علي، الحمد لله الاجواء حلوة والناس طيبة والكل يهلي ويرحب، والحمد لله الامور كلها زينة وامن وامان، وبعد في وجودك الحين زادت يا حبيبي، البصرة يعني حالات. والله نورت نورت. زادت لما انتم جيتوا. لا والله نورت فيك علاوي والله. حبيبي أنا أبو صار لي شاهر. يومين ناطر.